الجديد اللي راه عند اكسيون في هذا الفيديو البنات جبتكم بالجديد اللي راهم حاطينه هنايا عند اكسيون. يعني فيديو فيه غير صوالح اللي يهمكم، صوالح تاع لا ديكو، صوالح تاع المكياج، كامل يعني الحاجه الجديده اللي راهي هنايا عند اكسيون. قبل ما نبداو الفيديو ما تنساوش البنات تدعمونا بجيم وكومونتير، خلونا يعني غير قلوبه هكا في لي كومونتير باش يطلع الفيديو اكبر عدد ممكن. شوفوا معايا البنات هاد لي بلاطو، على بالي بزاف منكم اللي حوسوا على هاد لي بلاطو اللي جايين. شوفوا هكا طوال تحطوا فيهم دي سكري، تحطوا فيهم دي سالي، يعني كي تبريزونتيو فيهم الحاجه تجي شابه. اون بليس راهم كبار، فيهم 38 سنتيمتر ف 18 سنتيمتر. هادو دايرين لهم لو بري تاعهم ب 2.69€. شوف تقدروا باغ اكزومبل تحطوا فيهم هكا هنايا، تحطوا دي تاكوس دي فريت، ولا تحطوا فيهم دي سالي هكا تبريزونتيو فيهم، ولا يعني شكلهم بزاف شباب. يعني نعطيت لكم غير بعض من الافكار وانتم حرين واش ديروا فيهم. راهم دايرينهم ب 2.69€. شوفوا كاين تاني من بين جديد في لي بلاطو، كاين هذا الشكل البنات، راه اليوم جديد توب في لي بلاطو. هادو كاع اللي راكم تشوفوا فيهم هنايا البنات هذا وين حطوهم لا ريفاج تاع اليوم غير الجديد. هاد لي بلاطو تاني شوفوا جايين على هذا الشكل، فوالا حاطينهم في دو كولور. كاين هكا في هذا البوا اللي جاي هكا كلير، وكاين هكا في هذا البوا اللي جاي فونسي. شوفوا دايرينهم 3.89€، فيهم 31 ف 22 سنتيمتر ف 4.6. كاين هاد لي سوزاسيات ولا هاد لي بلاطو تاني دايرين لهم لو بري تاعهم 6.89€. كاين تاني هاد لي بلاطو اللي كنت شاركتهم معكم في الفيديو تاع البارح، حاطينهم في النوار، في البيج، في الفير، في البلون، دايرين لهم لو بري تاعهم ب 5.95€. ميتال راهم جايين هاهم هنايا 35 سنتيمتر. كاين تاني هاد لي بلاطو البنات، شوفوا هادو تاني شكلهم شباب، شوفوا معايا كيفاش دايرين هاد لي بلاطو ب 7.95€. كاين تاني هاد لي بلاطو كاري، شوفوا راهم كبار هادو البنات. شوفوا معايا لي بلاطو هادو شحال كبار، لي ديمونسيون تاعهم 48 ف 48 ولا اوتور 6 سنتيمتر 5.98€. كاين تاني البنات شوفوا هاد لي بلاطو، شوفوا فوالا هادو راهم جايين خفاف، دايرينهم 4.99€. كاينين اللي جايين هكا صغار، شوفوا معايا البنات هادو دايرينهم ب 1.99€. حاطين بزاف لي موديل تاع لي بلاطو. كاين هادو اللي جايين طوال ريكتانغولار هادو هكا، شوفوا دايرينهم ب 1.99€. وكاين الكبار تاعهم دايرينهم ب 2.49€. اذا معايا البنات من بين الجديد اللي راه هنايا عند اكسيون راهم حاطين هاد لي بوجي، شوفوا معايا الشكل تاعهم شحال شباب، راهم جايين بارفيمي هادو اون بليس تاع الزجاج ويطلقوكم الريحه. لو بري تاعهم 3.99€. شوفوا مام يعني المنظر تاعهم جاي شباب. هذا من بين الجديد اللي راه هنايا عند اكسيون. حطوا البنات هادو اللي داروا ضجه كبيره هنايا عند اكسيون، راهم عاودوا حطوهم. شوفوا حاطين كونتيتي يعني كاينه منهم، كاين حتى في ستوك عندهم. شوفوا الصغار هذه تاعها تاع 27 ف 5 سنتيمتر، هذه راهم دايرينها 3.49€، حاطينهم في الارجون وحاطينهم في الدوري. شوفوا البنات شكلهم. وكاينين الكبار هادو شوفوا حاطينهم تاني في الارجون وحاطينهم في الدوري، لو بري تاعهم ب 5.79€. راهم عاودوا حطوهم يعني البنات. على بالي كاين بزاف اللي جاو الاكسيون باش يحوسوا عليهم وما لقاوهمش، حتى يعني صافي 15 جور حتى 20 جور ما كانوش كاينين كامل، راهم عاودوا حطوهم هذا الاسبوع. ثاني البنات من بين الجديد اللي راه عند اكسيون هاد لي بينوار هادو كولير، حاطينهم شوفوا هاد الشكل. شوفوا معايا لا كاليتي تاعهم سوبر بيان، شوفوا كيفاش مقطنين من الداخل. حاطينهم في الغوز وحاطينهم تاني في البلون. شوفوا معايا البلون تاعهم البنات شحال شباب. شوفوا فوالا دايرين لهم لو بري تاعهم ب 10.95€، فيهم من الاس حتى الاكس ال. هذا اللي حدها اكسيون مازال ما داتش هذا الماسك اليف، هذا الماسك ديروه لي تاعكم. شوفوا جايين في هاد لي بواط، تحلوا تلقاو فيه الداخل 22 بياس، يجوا هكا يعني دي ماسك صغار تحطوهم في لي تاعكم، يعطيكم الرطوبه لي تاعكم. شوفوا راهي كاينه كونتيتي كبيره منهم، كانوا كاينين ديجا جابوهم عند اكسيون بعد ولاو اون ريبتور. هادو يعني يضغطي لكم لابو تاعكم لي ليفر تاعكم عفوا، يولوا اون ديغي راكم دايرين الفلتر. لو بري تاعهم ب 2.59€. الناس يعني اللي عندها لي ليفر تاعها يتقشروا لها، ولا خاصه في فصل الشتاء، ادو هذا الماسك اللي راه ب 2.59€. الجديد اللي راه داير حاله اليوم عند اكسيون البنات، اللي راهم غير يرفدوا فيه، اللي عندهم دي زونفون غير دوهم لهم. هذا بور لي زونفون ا بارتير دو 3 ans، يعني حتى الكبار يقدروا يلعبوا به. شوفوا معايا فيهم هادو لي بلوك دو كونستركسيون تاع لي فلور، تشكلوا هكا دي فلور، كاين فيهم دي بياس على الانتيريور وتشكلوا دي فلور كيما هكا. شوفوا معايا البنات يعني هادو اللي عندهم الاطفال وتبغوا تلهوهم ادوهم لهم، يعني راح يتلهوا بزاف بهم.
شوفوا لي بري تاعهم غير ب 99 سنتيم. انا ديت منهم هنايا 5 يعني كل خطره نمد لها وحده باش تستلها بها. اللي عندهم الاطفال تاعهم ابارتيغ دو 3 ans ادوهم. شوفوا راهم اليوم الناس، شوفوا انا جيت نوقف حتى نلقى الناس اللي جايه غير تلفت فيهم، ما فهمتش شقسيتهم كومون سا مارش وكلش. ايا ابارامون بزاف ملاح لي زونفون البنات. اذا راكم انتريسيهم هنايا عند اكسيون ب 99 سنتيم. الناس اللي راهم انتريسي يعني كيفاش يتلعب هذا الجو خلوا لي في لي كومونتير ونشاركوا معاكم يعني كي نكون نخدم فيها انا وبنتي هكا باش نستفادوا كامل مع بعضنا. اللي ما على بالهمش بهذه المعلومه يعني لي كارتوش اللي سبيسيال بور لامبريمونط البنات كاين هنايا كامل لي مارك عند اكسيون. الناس اللي ما على بالهمش بها يعني يشرو لي كارتوش شير. شوفوا راهم ب 9.99 كاين تاع 5 بياس سا ديبون على حسب لي مارك 5 بياس 6 بياس يعني، وراهم جايين اون كولور كيما راكم تشوفوا فيهم هنايا ب 9.99. كاين هنا شوفوا اش بي كاين كامل لي مارك اللي راكم تحوسوا عليهم احسن من تروحوا تشروهم يعني من لي غون سورفاس غاليين. حاطين ثاني البنات هاد لاباري تاع البوب كورن، هاد لا ماشين اللي لا بويسونس تاعها اهم حاجه اللي توجور نركز لكم عليها في هاد الصوالح 1200 واط يعني هكا ديروا البوب كورن تاعكم في داركم احسن من اللي تشروهم معمرين زيت واحسن من تاع الميكرو اوند بيان سور. شوفوا راهم دايرين لها ب 16.95 فيها بزاف تاع لي كولور. هادو هما لي كولور اللي يجوا في لا ماشين، حاطينها في البلو في الفيولي في الغوز في الجون اي في الفير ب 16.95. كاين تاني هاد لاباري البنات راهم ميم مارك. هادي تاني لا بويسونس تاعها 1100 واط تقدروا يعني فيها دي بياس فيها هكا تاع لي غوف وتقدروا تبدلوهم بهاد لي بياس يعني فيها دائما هنايا دي بياس زياده ولا تبلاصوهم لي دو سوا لي دو ديروا بهم لي غوف سوا ديروهم على هذا الشكل ديروا بهم فطائر ديروا فيهم دي بيني ولا ديروا بهم واش بغيتو. لو بري تاعها ب 21.95 ثاني فيها بليزيور كولور كما راكم تشوفوا فيها هنايا. البنات من بين الجديد اللي راه كاين هاد لي بلاطو هذا الجديد البنات يعني كانوا حاطين كيما هما يشبهوا لهم اللي هما هادو تاع 4.99 بصح هادو جايين كبار عليهم وهنايا شوفوا جايين طالعين هادو دايرين لهم ب 5.95. شوفوا البنات الشكل تاعهم شحال شباب 5.95. اما هذا الموديل هذا اللي قديم يشبه لهم، شوفوا يشبه لهم بصح هذا يعني شوفوا هذا هذا ماراش بريونتي كيما هذا. شوفوا معايا هذا لا كاليتي تاعو كيفاش دايره. شوفوا الفرق البنات هذا راهم دايرينهم 4.99 هذا 32 سنتيمتر صغير وهذا الكبير تاعو. كاين ثاني هذا التيشو هذا بور لا ديكو هذا راه جاي فولور يعني قطيفه هذا. شوفوا ديروا به لا ديكو يعني في لي طابل ولا سا ديبون كل واحد واش يبغي يدير به لا ديكو. شوفوا معايا لي كولور اللي راهم حاطينهم فيه شحال شابين. شوفوا فوالا دي كولور شابين حاطينهم فيه. شوفوا فيهم 28 سنتيمتر فوا 1.50 راهم جاي كبار. شوفوا معايا الفير هذا ثاني شوفوا لو بري تاعو 1.97. شوفوا البلون حاطينه هكا اللي جاي هذا الشكل وحاطين ثاني في البلون سامبل. كاين ثاني فيه هاد لا كولور في البيج كاين ثاني فيه هذه هكا سامبل وكاين اللي جايه على هذا الشكل فوالا. ميم في الغوج البنات ثاني كاين هذا سامبل وكاين اللي جاي على هذا الشكل 1.97 عفوا. لي باس ثاني راهم عاودوا حطوهم. شوفوا دايرين لهم لو بري تاعهم 3.99 جايين سيراميك. شوفوا معايا البنات يجوا بزاف شابين تحطوا فيهم لي فلور تاعكم حاطينهم في الفير حاطينهم في الكري وحاطينهم ثاني في البلون. شوفوا البنات راهم بزاف شابين هاد لي باز ب 3.99 لي ديمونسيون تاعهم 25 سنتيمتر. هاد ثاني البنات هاد البوكي ولا هاد الفاز ثاني اللي بزاف سقسيتوني عليه ثاني ما كانش كاين. شوفوا كاين اللي جاي الشكل تاعو هكا وكاين اللي جاي الشكل تاعو هكا. شوفوا ماشي كيف لو بري تاعو البنات راه هنايا ب 8 اورو جو كخوا هذا نو جو كخوا 5 اورو مش 8 اورو هذا ما راهش لو بري تاعو. لا ديرنيير فوا شاركت معكم لو بري جو كخوا الا مانيش غلطه ب 5 اورو البنات راهم عاودوا حطوا منه ديجا لا بروف ما داروش حتى فيه البري. كاين هذا لا بلونت هذه تاع الاليو فيرا. شوفوا معايا البنات كاين تاع الاليو فيرا وكاين اغاف. شوفوا دايرين لهم لو بري تاعهم ب 6.99. ثاني من بين لاغيفاج اللي راهم حاطينه ديجا اكسيون بداو يوجدوا. شوفوا النوال راه مازالوا مي اكسيون بداو يحطوا في لي جوي بداو يحطوا في لي كادو بداو يحطوا في لي بارفان يعني راهم يحطوا غير بشويه. راهم حاطين ثاني البنات شوفوا هذا تيت اكوافي هذا راه دايرين لها لو بري تاعها ب 9.95 فيها كاع لي زاكسيسوار هكا باش يعني باش لي زونفون يكوافيو لها. شوفوا كاين ثاني هذه
لو بري تاعها 8.95€. فيها لافيون مع هادو لي دي تيت هادو. كاينين تاني هكا شوفوا ميني بوبي افيك لي اكسسوار ب 6.95€. تاني شوفوا معايا هادي تاني ب 6.95€. كاين هكا ب 6.95€. واخيرا عاودوا جابوها في اكسيون البنات اللي هو هذا البوم اللي مخدومه بالمونتول والاوكاليبتوس. هذه راهي بزاف مليحه، كانوا يجيبوها عند اكسيون ومن بعد ولات اون روبتور. تلقاوها في لي غون سورفاس ولا تلقاوها في امازون غاليه بزاف. هنايا عند اكسيون دايرينها لو بري تاعها ب 1.69€. فيها 100 مليلتر. هذه راهي بزاف مليحه، خاصه ندوها للوالدين تاعكم اللي يترحموا عليكم، للناس اللي عندهم الالم في المفاصل، الالم في الظهر تاعهم، في الركبه تاعهم ولا في الركابي تاعهم. راهي بزاف مليحه، هذه تعالج كامل المشاكل تاع البروده والمشاكل تاع الروماتيزم. راهي لو بري تاعها غير ب 1.69€ وعندها فوائد عجيبه. ديروها في المكان اللي عندكم الالم فيه، وديروا المساج لهذيك البلاصه، يعني تحسوا يعني تدخلوا بيان هذا البوم، وتحسوا يعني البروده في هذيك المنطقه. عندها فوائد عجيبه. اشاك فوا يحطوها عند اكسيون الناس يطيروا بها. اذا فتوا الاكسيون ولقيتوها غير دوها وديروا منها ستوك، تلقاوها في البارافارماسي تاع اكسيون هنايا في هذا الغين. كنت شاركتها معكم البنات هاد البوم هذه اللي بزاف مليحه. كنت شاركتها معكم وقلت لكم باللي مليحه لكل الام، وكانت وحده في لي كومونتير ربي يحفظها وقلت لكم باللي عن تجربه البنات حتى ليكم ولا الاطفال تاعكم كي تحكمهم السعره يعني الكحه لا تو في فصل الشتاء، يعني ديروها لهم، ديروا لهم مساج بها على صدرهم. هذه راهي جايه كيما فيك، راهي بزاف مليحه. خاصه يعني كي قالت هاد لاستيوس الاخت في لي كومونتير وقالت مجربتها وبزاف افيكاس، بغيت نشاركها معاكم يعني هكا باش تستفادوا كامل. يعني ما راهيش مليحه غير الالام وللبروده، يعني مليحه بزاف صوالح كيما قلت لكم. حتى الناس اللي عندها لاتو ديروا بها مساج في الصدر تاعكم. تاني من بين الجديد اللي راهم حاطينه هنايا في الكوتي تاع لي زونفون، راهم حاطين هذه صوفي لا جيراف. شوفوا راهم حاطينها او دو سوان، هذا بور لي سوان بور لي زونفون. راهم دايرينها لو بري تاعها 11.95€. فيها 50 مليلتر. حاطين تاني هاد لي تور بور البودر دو لي. شوفوا حاطين فيهم هاد لي كولور كامل، دايرينهم لو بري تاعهم ب 1.59€. حاطين تاني هاد لي غوبلي افيك باي، دايرينهم لو بري تاعهم ب 2.29€. عفوا. حاطين تاني هاد الكيت بيبي، هذا حاطينه في الفير في الغوز في البلو هكا. هادو واش فيه الداخل ب 4.79€. حاطين تاني هاد لي سورتي دبان دايرينهم ب 3.99€. الناس اللي عندها رجليها يوجعوها بزاف، يعني ما تقدرش توقف بزاف، كل ما توقف بزاف رجليها يوجعوها. خاصه الناس اللي تكون مسافره كلكو سوا بلا فواتور ولا في التران ولا في افيون ولا باتو، ولا خاصه النساء الحوامل. كاين هاد لي بات كونطونسيون هذو اللي راهم حاطينهم هنايا عند اكسيون. سي باغي يعني المراه كي تكون حامل بزاف الطبيب يمدهم لها. شوفوا راهم كاينين هنايا عند اكسيون لو بري تاعهم ب 1.99€ البنات. فيهم لي بوانتور، كاين هذه اونتر 35 و 38، كاين باغ اكزومبل هذه اونتر 39 و 42، كاين اونتر 43 و 47. هذو راهم جايين البنات فام و ام. هذه لو شوسيت يعني للناس اللي رجليهم يوجعوهم من الوقف بزاف يتزيروا لهم. هذو راهم بزاف براتيك اللي قديروهم البنات قبل ما توصلوا لهذاك الوجع، يعني ديروهم ما تنحوهمش كامل من رجليكم ورايحين تشوفوا بواحد الكونفور. شوفوا ب 1.99€. شوفوا تاني البنات واش راهم حاطين عند اكسيون. هاد لي بورتفاي هادو سبيسيال فام. شوفوا معايا البنات الشكل تاعهم. شوفوا هاي وحده هنايا مفتوحه. شوفوا كاين بزاف، كاين هاد الموديل البنات وكاين هاد الموديل ماهمش كيف وكاين تاني بزاف تاع لي كولور. فوالا شوفوا معايا كاين في الباج تاعهم لو بري تاعهم البنات 3.99€. وكاين تاني هادو اللي جايين على هذا الشكل، يعني تحطوا فيهم هادو سبيسيال بور لي كارت بونكير اي تو. هاهم هنايا البنات راه عندي كيما هو هذا يرفدوا بزاف تاع لي كارت من الداخل. شوفوا معايا هاهم هنايا بزاف تاع لي كولور، يعني كل واحد يدي لا كولور اللي تساعدو. 2.99€. حاطين تاني هاد السوايع. هاي ديجا وحده كتبت لي في لي كومونتير ورينا السوايع تاع اكسيون. شوفوا البنات هادو راهم دايرينهم لو بري تاعهم، هادو اللي جايين هكا البنات ميتال، هادو راهم دايرينهم لو بري تاعهم ب 7€. هادو 7€ الميتال كل سوا في الارجون ولا في الدوري. اما هادو اللي يجي هكا لا سينتور، اللي يجي لا سينتور تاعهم على هذا الشكل، هادو ب 5.99€. اما هذه كيما هذه اللي طاحت لي راهم هادو ب 7€ البنات. هادو 7.99€، وهادو راهم ب 5.99€. حاطين فيهم بزاف تاع لي موديل البنات، يعني ما تلقاوش موديل واحد، تلقاو فيهم بزاف تاع لي موديل.
حاطين تاني البنات من بين الجديد راهم حاطين هاد لا بوبيل اتابل هذه، شوفوا يعني المدخنين ولا هكا ولا تحطوها في لاطاب، يعني كي راكم تاكلوا عندكم هكا يعني البقايا اللي تقعد لكم تحطوا ديريكتومون فيها. راهي جايه اتابل هذه تخدموا فيها بوبيل دو تابل. لي ديمونسيون تاعها 13 فوا 13 فوا 15.5 سنتيمتر، داينها ب 2,99€. مثلا راكم تاكلوا ولا غير تما وتحطوها، يعني تجي سبيسيال بوغ لي طابل. هذا موديل جديد هنايا عند اكسيون. العوده بقوه البنات هذا الكوبلي هذا تاع الصوبي هذا، ولا ديروا فيه ميلتشيك ولا لي كلاس ولا راهم عاودوا حطوه. شوفوا بتاتخ لا 4 ولا لا 5 فوا اللي راهم نحطوه فيها عند اكسيون، باسكو مشى لهم بزاف اشاك فوا يكمل لهم يعاودوا يحطوه. شوفوا راهم دايرينهم هذه الخطره جوج باقيين ماشي باقيين هذو زوج البنات. دوكا هنا كي جيت كل واحد يرفد فيهم 350 مليلتر، دايرين له ب 1,99€ البنات للواحد. حاطين تاني هاد لي فيغ دو بلو باروا هادو تحطوا فيهم الكافي ولا تحطوا فيهم لو تي، ولا هاد دو بلو باروا يشدوكم الحاجه حاميه لفتره طويله. لانهم لو بري تاعهم ب 2,49€، يرفدوا 335 مليلتر. تاني البنات من بين الجديد هاد لي فيغ، شوفوا الشكل تاعهم بزاف شباب البنات. لقيتهم اون بواط مفتوحه هنايا، هادو لي 3 فيهم يرفدوا 410 مليلتر 410 مليلتر الواحد. لو بري تاعهم 2,49€. شوفوا معايا الشكل تاعهم البنات كيفاش يجي شباب. شوفوا في 3 كيما هكا ب 2,49€. حاطين تاني هاد الصغار، شوفوا تحطوا فيهم لو تي ولا باغ اكزومبل اللي رايحين العمره يديروا فيهم زمزم، ولا حاطينهم هكا سامبل ترونسبارون يجوا فيهم 4 ولا هكا بدي كولور دايرينهم ب 1,49€. هاد لي بلاطو تاني البنات اللي كنت شاركتهم معكم، انا ديت واحد كيما هما لا ديرنيير فوا شاركت معكم في الفيديو، ديتو في الدوري راهم عاودوا حاطينه البنات. شوفوا فيه دو نيفو هكا تحطوا فيه لي غاتو، ولا ديتهم لا ديرنيير فوا لو بري تاعهم 6,98€. كانوا في النوار والدوري، راه باقي فيهم هنايا غير النوار. اذا عندكم دي شوسور ولا عندكم اي باسكيت راهي عندكم في الدار وتلقاو يعني لا كولور تاعها بيضه وتلقاو لا كولور تاعها صفارت، يعني معيتو تغسلوا فيها معيتو تنقوا فيها ما رجعتش لا كولور تاعها بيضه كيما كانت، ننصحكم بهذا البرودوي اللي هنايا عند اكسيون اللي داير غير ب 99 سنتيم. هذا غير ب 99 سنتيم، راه فيه لا تانت تاعو بيضه، يعني راح يرجع لكم يعني تصبغوا به هذيك الباسكيت ولا اي نوع من الشوسور اللي يكون عندكم، تصبغوا به ترجع جديده كل هذا وين شريتوها. راهو كاين هنايا عند اكسيون كان اون ريبتور باسكو الناس هذا فيت يطيروا به هذا الابيض، فيت هنايا يدوه عند اكسيون كان اون ريبتور. راهم عاودوا حطوه، شوفوا راه كاينه كونتيتي منه، راهم عاودوا حطوه راه ب 99 سنتيم. تلقاوه هنايا في هذا الغيون هنايا، وراهم حاطين لي شوسيت هذا هنايا غيون شوسيت هذا تلقاوه هنايا غير ب 99 سنتيم. تعاود يرجع لكم صوالحكم جدد كل هذا وين شريتوهم من المغازان. تاني من بين الجديد اللي راه عند اكسيون كاين هاد الباليت هذه تاع المكياج اللي راهم حاطينها اللي فيها شوفوا 66 كولور، شوفوا 66 كولور. شوفوا معايا لي كولور البنات اللي فيها شحال شابين، فيها الكلير فيها الفونسي هنايا فيها الكلير. شوفوا البنات لي كولور تاعها شحال شابين، دايرين لها لو بري تاعها ب 4,95€. صراحه عجبوني بزاف لي كولور اللي فيها، بغيت نشاركهم معكم. شوفوا البنات فيها كل شيء 4,95€. وكاين تاني هاد الباليت اللي كنت شاركتها معكم، هذه تاني جديده تاع هاد لا سيمين. شوفوا معايا لي كولور اللي راهم فيها، هذه تاني فوالا تتحل هكا على 3. هادو هما لي كولور اللي فيها، هذه راهي فيها 20 كولور، لو بري تاعها ب 6,49€. صراحه يعني هذه عجبتني بزاف كلكو سوا في لي كولور ولا في لو بري. كاين تاني هاد الباليت هذه اللي يجي فيها 21 كولور، لو بري تاعها ب 6,49€. على بالي بلي بزاف فيكم اللي كان يبغي هذا البارفان تاع اكسيون البنات. هذه الريحه تاعها عندها نفس الريحه تاع لا فيبل بيان سور، يعني ما تطولش لفتره طويله، حاجه باينه يعني مش بارفان دو مارك. المهم ريحتها شابه هذه، يعني كانت هنايا اشاك فوا يحطوها عند اكسيون يطيروا بها. راهم عاودوا حطوها عند اكسيون اليوم في لاغيفاج تاع اليوم، راهم عاودوا حطوها فيها 100 مليلتر، لو بري تاعها 1,95€. الناس اللي حوسوا على حاجه يعني رخيصه كوم دي كادو ولا راهي هنايا كاينه عند اكسيون. الريحه تاعها عندها نفس الريحه تاع لا فيبل باك، يعني ما تطولش لفتره طويله. شوفوا معايا هذا ثاني من بين الجديد. شوفوا معايا هاد لي بونج اللي يجي فيها بها بهذا السيبور تاعها، يعني تلصق على هذا الشكل. شوفوا يعني باش تحطوا بها لي بونج، او ميم طون كاين هذا لها هذا السيستم هنايا باش تكتر، يعني باش ما تقعد لكمش دايرين مشمخه ولا تريح لكم. ثاني هذا موديل جديد هنايا عند اكسيون، لو بري تاعهم دايرينو غير ب 89 سنتيم. حاطين هاد ليسكابو، شوفوا راه اللي خاصها اسكابو هكا باش دير بهم الميناج ولا هكا يعني البلافون، ولا تبغي تنقي صوالح ولا تلصقي اون لامب ولا يليق لك هاد ليسكابو. شوفوا هاد ليسكابو راهم دايرين له لو بري تاعو عند اكسيون
ب 17.95€. فيه دو مارش كما راكم تشوفوا هنايا. ايضا من بين الجديد اللي راهم عاودوا حطوهم عند اكسيون اللي هما هاد لي بواط دو رونجمون. هادو راهم بزاف براتيك. شوفوا انا راهم عندي في الدار، حطيت فيهم كامل لي زوتي تاع الزوج تاعي، ني كامل حطيتهم فيهم. صوالح تاع لاباتيسري اللي جاني كنت شاركتهم معكم، تدو دي بواط كيما هكا تنظموا بهم وراهم كبار. شوفوا البنات هادو تاع 24 لتر، هادو راهم كبار. شوفوا معايا 24 لتر راهم دايرين لهم لو بري تاعهم 3.99€. كاين هادو شوفوا معايا، هادو راهم كبار بزاف البنات. شوفوا معايا الكبر تاعهم شحال. هادو اللي فيهم 100 لتر البنات، يرفدوا 100 لتر دايرينهم ب 12.95€. وكاين هادو اللي فيهم 80 لتر راهم دايرينهم ب 8.79€. كاين هادو تاع 42 لتر ب 6.79€. شوفوا راهم بزاف براتيك، يتحلوا يتبلعوا غير بهذا. شوفوا هكا لي دو كوتي راهم بزاف براتيك اي بون بري. حاطين تاني هذا لا طابل بليابل هذه اللي بزاف براتيك تاني كي تخرجوا بيكنيك ولا. شوفوا معايا لا طابل الشكل تاعها كيفاش يجي داير. شوفوا راهم دايرين لها لو بري تاعها ب 19.95€. دي ديمونسيون تاعها 75 x 55 x 70.